سؤال دائما يتكرر: الغسالة تغسل بطانية أو لا؟ طبعا بشكل عام لازم الغسالة إنه يكون وزنها من 15 فما فوق. وقبل لا نشرح لكم شلون يعني إنه طريقة غسلها للبطانية الغسالة، سووا لنا لايك ومتابعة حتى نستمر بهاي الفيديوهات التعليمية. احنا بشكل عام إنه لا ننسى إنه البطانية تعب الغسالة، بس إنه إذا تريد يعني تغسل بطانيات لازم له 15 كيلو وما فوق. أما طريقة غسلها، طريقة غسل البطانية بالغسالة، أول شي مو تجيبها وتخليها. طبعا أول شي مو تخليه أكثر من عدد، أكثر من 2 أو أكثر من 3، فقط قطعة واحدة بطانية. تجيبها مو تذبها قبل، لا، من تجيبها تكون تنفشها وتخليها. من تخليها تكبسها النوم، تكبسها بيدك، والنوم تعطيها أوامر الغسل. من تكبسها بيدك حتى ما راح تصعد فوق وتضرب بالجوانب وتسبب لك عطل بالجير بوكس اللي جوا. تمام، هاي أهم فقرة لغسل البطانية بالغسالة. وأكو أوبشن أيضا ثاني إنه غسل البطانيات بالغسالات موجود بالسامسونج أو بالألجي. أوبشن يصير غسل البطانيات تطيه، ونفس ما سويت هسه أنا بالفيديو تسوى أيضا. وتحياتي للجميع.